هذه ممرضة تونسية عايشة في ليبيا وتخدم غاديكا، تم قتلها وحرق الجثة متاعها. برشا روايات تحكيت، فما رواية فهمتني قال اللي قتلها حبيبها الباكستاني، حب يعرس بها وهي قابلة، فهمتني، حسب ما حكوه خذت من عنده 50,000 دينار، يعني 75 مليون، ومن بعد قتلوه راهو دارنا ما حبونيش يعني نتزوج بيك، ففقد السيطرة على نفسه واستدرجها الشقة وتم خنقها بالكابل متاع الهاتف، فهمتني، حتى ماتت، ومن بعد حرقها وهرب، ولكن اتشد واعترف بالجريمة متاعو. ان شاء الله الخبر هذايا يعود مش صحيح.